هل تساءلت يوما لما تحتاج أجسامنا إلى السعال؟ في الوضع الطبيعي للجهاز التنفسي، حيث نأخذ الأكسجين ونتخلص من ثاني أكسيد الكربون، يمر الهواء الذي نتنفسه عبر القصبات الهوائية فالشعب الهوائية، لينتهي به الأمر إلى أكياس صغيرة تسمى الحويصلات، والتي تحيطها شبكة من الشعيرات الدموية الدقيقة، ويغلفها من الداخل غشاء مخاطي خفيف اللزوجة. هذه الحويصلات هي المسؤول الأول عن عملية تبادل الأكسجين وثاني أكسيد الكربون في أجسامنا. ولكي تتم هذه العملية بالشكل الصحيح، لا بد أن تتمتع الحويصلات بمرونة عالية، إلا أننا في حياتنا اليومية نتعرض لعوامل خارجية مختلفة كالغبار أو التدخين أو أمراض الرشح والإنفلونزا أو التهاب القصبات الهوائية، تؤدي إلى زيادة إفراز البلغم وتجمعه في الحويصلات، مما يقلل من مرونتها ويمنع قيامها بدورها الحيوي، ولذلك تلجأ أجسامنا للسعال. فعندما نسعل يحاول جهازنا التنفسي التخلص من البلغم الزائد لتعود الحويصلات لوظيفتها الحيوية من جديد. وعندما تحتاج أجسامنا إلى مساعدة خارجية للتخلص من البلغم الزائد، نلجأ لأدوية السعال. تتحسس مستقبلات السعال الموجودة في الحنجرة والقصبات الهوائية للإشارات الناتجة عن التعرض لمسببات السعال مثل الحرارة والبرودة والمهيجات والبراديكينين والنوروكينين وغيرها، فترسل إشارات عصبية إلى مركز السعال الموجود في المخ. يرسل مركز السعال العصبي إشارات عصبية إلى الجهاز التنفسي، وذلك عبر العصب المبهم. ينغلق اللسان المزمار مما يؤدي إلى رفع الضغط داخل الطرق الهوائية. تتقلص العضلات التنفسية وخاصة الحجاب الحاجز مما يؤدي إلى طرح الهواء بشكل قوي، وهذا ما يسمح بالتخلص من البلغم أو أي جسم غريب. بشكل عام لدينا نوعين من السعال: السعال الرطب المصحوب بالبلغم والسعال الجاف. يعد السبب الرئيسي لحدوث الكحة والبلغم هو الإصابة بالعدوى سواء البكتيرية أو الفيروسية كالبرد والزكام والتهاب الرئة والسعال الديكي. قد يكون لون البلغم مخاطياً مثل البلغم المترافق مع داء انسداد الشعب الهوائية، أو قيحياً مثل البلغم المترافق مع الالتهاب، أو أخضراً مثل البلغم المترافق مع ذات الرئة، أو زهرياً في حال ترافق مع الدم. السعال الجاف هو ذلك الذي لا يرتبط بوجود بلغم في الحلق، وفي بعض الأحيان يقترن السعال الجاف بالإحساس بوجود تورم واحتقان أو الشعور بدغدغة في الحلق، فيبدأ المرء بمحاولة السعال للتخلص منه ولكن دون جدوى. أهم أسبابه وجود التهاب في الحلق، استنشاق مادة مثيرة للسعال مثل الغبار أو الدخان، الربو، حساسية الأنف أو الصدر. وينقسم السعال الجاف إلى 3 أنواع، هي السعال الجاف وهو يقترن بوجود عدوى فيروسية في الأنف أو الحلق، ويشعر المريض عادة في هذه الحالة أن هناك شيء ما عالق في حلقه. السعال النباحي ويقترن بالتهاب أو تورم الحنجرة. في هذه الحالة يشعر المريض عند السعال بألم في الحلق وصعوبة في التنفس. السعال الديكي ويقترن بوجود بكتيريا. في هذه الحالة يسعل المريض بشكل متواصل ويكون ذلك متبوعاً بشهيق.